سجلت لها من دون ما أخبرها لأني بعتبرها مفاجأة حلوة كتير، وخصوصا أن هي عاشقة للشعر. ولكن من سيكمل المنافسة ومن سيغادر؟ ماجد من سوريا. مجهولة صورتي والريح تغويني. جاي شارك بأمير الشعراء لأني بحب الشعر. لم يرسل فقط مشاركته إلى برنامج أمير الشعراء، إنما أرفق معها مشاركة زوجته فاطمة من دون علمها. أصلاً أنا أجيت على أمير الشعراء، ما لي خبر أنه أنا جاي على أمير الشعراء بالمناسبة. لإيمانه الشديد بموهبتها الشعرية. منافسة ومن سيغادر؟ بلش أنت؟ أنت شو رأيك؟ لا النساء أولاً، الزوجات أولاً. ماشي بلش أنا. ريشتي أنت والأناشيد في خاطبي الفجر عني، واستعدني من فم الدجى يا حيي. بجنون لو مد جنح غرامي لأنار المدى وطبعي دجي. هل تراك ابتسمت للورد حتى آب من دهشة الصباح نبي. مذ قبضت التراب أرنو ملاكا، أي وحي سرى بكفي، أي من معاني الطين الحكايات تنثال. فيما كانت فاطمة تلقي قصيدتها أمام اللجنة، اعترى ماجد الكثير من الخوف والقلق. إذا حكمت على الإجازة بمعاييري فأظن أنها يعني قطعت شوطا كبيرا في نصها. أظن إن شاء الله ستجاز. بدأت أشك أن أنت كتبت القصيدة هذه. أنا أجيز هذا النص. وأنا أجيزه. قد أجيزت بالإجماع. هلأ أنا متوترة شوي لأنه فات زوجي على هو بده يقدم، فخايفة عليه شوي. تكاد أغصانها في الظل تنجبني، لولا ابتهالاتها في الشمس تخفيني. ما زال في قلبها أرض تبلل بي عن كل شهقة دمع حيث ترميني. مجهولة صورتي والريح تغويني، كأنما غربة الألوان تكويني. حاولت أن يعني تكون على قدر كبير من المستوى الذي يمكن أن تجاز فيه. لكن فاطمة لم تتمالك نفسها. يبدو أنها هي التي نصحتك بهذه القصيدة حتى تخرج أفضل منك. تخمين بإجازة إحدى القصيدتين، قصيدتي أو قصيدة زوجتي، بيعتمد على رأي اللجنة أولا وآخرا. كان دائما ماجد يقول له إنه أنا ماني مقتنعة بحالي إنه أنا شاعرة، ما في تنافس بيني وبين زوجي، أنا بتمنى هو اللي يطلع. أبدا ما في تنافس، حتى لو بدهم يلغوا إجازتي ويطلعوه ما عندي مشكلة. قد أجاز صديقاي هذه القصيدة وأنا أجيزها، فهي مجازة بالإجماع. شكرا جزيلا لكم ولإجماعكم. الحمد لله. طموحي هلأ نتجاوز المرحلة القادمة إن شاء الله. تابع مع الشعر. كانت على الناس أهونا. أنا أول شيء كتبت على أساس إنه هي نون مفتوحة بالألف، بعدين لما سألت الدكتور إنه هي نون مفتوحة ولا مضمومة، قام قال لي لا مضمومة. بيتين نعم. مترددت، عدت من الأول وكتبت على أساس مضمومة. ماجد وفاطمة، كأن بينكما شيء ليس خفيا. ما هو؟ لا يمكن أن يكون خفيا، هو الحب. زوجان؟ نعم. وتتنافسان
ما أجمل المنافسة في الشعر وفي الحب. وكل منكما يريد أن يصرع صاحبه. هلا انت ليش انزعجت؟ هو مو قانون مضمومه؟ أنت عملتها مضمومة؟ مش أنت عملتها مضمومة؟ عملتها مضموم. تنقلان صراع الزوجية إلى منصة أمير الشعراء. لبابك أرمي القلب يا شعلة الهوى، فأنت أعز الخلق فيه وأحسن. أحبك يا زهراء روحي ومنيتي، وروحك أبهى للقصيد وأوزن. ما شاء الله غزل كده على المكشوف. طيب ماذا تردين يا فاطمة؟ لا أرد. قولي ماذا كتبت؟ بقاء بأثواب الرحيل بدا هنا، وهل يستوي الضدان حبر ومعدن؟ بذوري بأرض الحلم شقت قميصها، وضاق بها إن كنت تعلم كاهن. جميل. وليد انت العزول بقى في المجموعة ديت. اصدقاء وجايين في الاتوبيس نغني مع بعض. ماجد كمان صوته جميل طيب وقلت له في الاتوبيس ماذا لو انا كنت اظن ان الارتجال. طيب يا وليد قول لنا ماذا كتبت. اذا الشعر لم يكتب لي الروح خانني، واني اذا زيفته لي اخون. جميل. حيرتونا. طب هنسقط من فيكم. اتفضلوا. جارت في خلق أبو تمام. أبو تمام وهي من عند ماجد. أبو تمام. ابو تمام. جميل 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 أساسا. كلمة وقافية من خلالها ننسي الشعراء القليل من توترهم. طالما جرير الأيام واحدة الناس الدنيا لمن غنى. فعلا الدهر كالدهر. هذا كلام كتب هذا أبو تمام. يا علي بن ابي طالب يا الشافعي يعني الشافعي او علي بن ابي طالب او علي يا ديني. تراه إذا ما جئته متهللا كأنك تعطيه الذي أنت سائله. ده كلام تمام اللي قاله. يتعامى يتقاضى يتناسى تغريب تسنيم تفريد تجليد تجنيد تخريب تغريد تبديد تمديد تسريب نقيب نصيب قريب مجيب يرتاح يحتاج محتسب مرتشي ممتنع مقتصد مرتسم نافورة أنبوبة أعمدة أفئدة أوردة أروقة أقمشة الإصرار الإغراء الإقلاع. كمان في مصطلح بالشعر الإعمار الإغراء الإعمار النواقص النواقص أتراح أحزان